السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في قناة اثاث ثقه. اثاث ثقة كما عودتكم، اليوم راهو جانا ضيف. الضيف هذا هو فائز من الفائزين اللي فاز معنا بنت اختو يحيوي ايمان. يحيوي ايمان، من هذا المنبر نقول لك مبروك عليك. اليوم جاي يمثلها من ولاية شلف. الاخ، تراك تمثل اليوم بنت اختك اللي ربحت معنا صالون coquillage 5 places، واش تقولنا؟ واش نقول لكم، الحمد لله يا ربي. نشكر اثاث الثقه، هو اسم على مسمى. نشكر الله كما يقولون. نشكر الله سبحانه ونشكركم انتم فان. الله يسلمك. اسم على مسمى اثاث الثقه، اعتدنا فيكم الثقة وانتم فاكم دايرين فينا الثقه. الحمد لله. نطلب من الناس ت partager ودير confiance في الناس اللي غادي دير هذو المسابقات. الحمد لله. والحمد لله يا ربي. حنا من هذا المنبر واش راح نقول لك، حنا toujours رانا هنا باش نخدموكم، باش نفرحوا العائلات، كما يقول لك العائلة الكبيرة تاع مؤسسة اثاث الثقة اللي راهم abonnés معنا واللي داروا j'aime. زيدوا abonnez معنا، كثرونا من ال j'aime. حنا واش نقول لكم، البركة عليك. الله يبارك فيك. toujours راكم معنا وحنا بكم اللي نفرحوا بكم، نطلعوا للمستوى. إن شاء الله. ان شاء الله ما خير. إن شاء الله. مازال عندنا جائزة واحدة اخرى تاع اليوتيوب. تاع اليوتيوب. وكاين جائزة واحدة اخرى تاع الفيسبوك، هي la chambre. تاع الانستغرام، كاين تاع اليوتيوب وكاين تاع الانستغرام. وتاع وما راحش نحبسوا باذن الله. هاي ليك la chambre تاع اليوتيوب. يعني شاركوا في اليوتيوب هذه تربحوا هذا la chambre. ما تفقدوش الامل، هذه هذه. ان شاء الله تكونوا انتم من الفايزين تاع la chambre sirène هذه. واش نقول لكم في الاخير، بارك الله فيكم متابعينا، كثرونا من ال j'aime، abonnez معنا، سلام. صح. السلام عليكم.